مرحبا بكم متابعي قناة الملوك. اليوم سوف أعرض لكم إنتاجي لطيور البادجي. ما شاء الله تبارك الله، إنتاج جيد. سوف أعرض لكم الإنتاج للطيور الصغيرة وأيضا الطيور الكبيرة. نلاحظ في هذا العش 4 فراخ والحمد لله صحتهم جيدة، ونلاحظ أن الأم تطعمهم بشكل جيد. هذا يعتبر أن هذه الأم مربية جيدة للفراخ. الآن سوف نعرض لكم باقي الإنتاج. طيور ما شاء الله تبارك الله بصحة جيدة، وهذا كله يعتمد على التغذية. وألوان ما شاء الله جميلة جدا. نلاحظ صحة الطيور من خلال جسمها وأيضا من خلال الريش. نلاحظ أن الريش مكتمل، هذا يعني أن الفراخ بصحة جيدة. نتفقد هذا العش، يوجد 3 فراخ ما شاء الله تبارك الله. أيضا نلاحظ أن الفراخ صحتها جيدة. يوجد في هذا العش فرخان فقس جديد. نلاحظ أن الفراخ ما زالت صغيرة، ويوجد أيضا بيض. نلاحظ أن جميع الفراخ بصحة جيدة. ما شاء الله تبارك الله. نلاحظ في هذا العش يوجد 5 فراخ. يوجد فرخ صغير، هذا الفرخ أنصح بنقله إلى أنثى أخرى لديها نفس الفراخ بنفس العمر، لأن هذا الفرخ سوف يموت مع هذه الفراخ. نلاحظ أنه جائع والأم لا تطعمه جيدا. السبب أن الفراخ الكبيرة تأكل الأكل. نلاحظ هذا الفرخ عينه يوجد مشكلة في عينه.
ونلاحظ أن جميع الفراخ ما شاء الله تبارك الله صحة جيدة وريش جيد. نمو الريش طبعا جيد جدا بل ممتاز. الآن سوف نخرج هذا الفرخ من هذا العش ونقوم بنقله إلى أنثى أخرى لديها فراخ بنفس العمر حتى يعيش الفرخ مع باقي الفراخ. طبعا وجدنا في هذا العش فراخ بنفس عمر هذا الفرخ. سوف نضع الفرخ مع باقي الفراخ وهو أفضل حتى لا يموت الفرخ، لأن الفرخ مع الفرخ الصغير سوف يموت مع الفراخ الكبيرة بسبب الجوع. تابعوا معنا باقي الإنتاج، ونتمنى لكم إنتاج جيد لطيوركم، ونتمنى لكم الصحة والعافية، وأيضا نتمنى لكم الفائدة، وانتظرونا في مقاطع قادمة إن شاء الله.